السادة الرائعون مشاهدي أغا سمارت ستور الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أنا ضياء آغا، والنهاردة معانا حلقة عن كيفية الاختيار الأمثل لجهاز لابتوب. إن شاء الله هنحاول نخلي الحلقة دي شاملة وتخليك قادر على شراء الجهاز بدون الاحتياج لفيديوهات كتير، لأننا هنقدم إلمام كامل بالموضوع، وده هدفنا من الحلقة النهاردة. فركز معانا في الحلقة لأننا عاملين فيها جزء زي معادلة هتساعدك في اختيار الجهاز بإذن الله. اختيارك لجهاز لابتوب تشتريه هو شيء في غاية الأهمية، لأن ناس كتير ممكن تشتري لابتوب وتفتكر إنها خلاص عملت اللي عليها، لكن المشكلة إن بعد كده ممكن تلاقي نفسك اشتريت لابتوب ملوش علاقة إطلاقا بتطلعاتك. وللعلم ممكن يكون لاب عالي جدا أعلى من المفترض كنت تشتريه، وفي الحالة دي تكون أسرفت مالك في شيء مش هيكون مثالي بالنسبة لك. طبعا والعكس صحيح، ممكن تكون اشتريت شيء أقل بكتير من المطلوب، وفي الحالة دي برضو بتكون ضيعت على نفسك فرصة الاستفادة من لابتوب، خصوصا ان الواحد مننا مش كل يوم هيشتري جهاز. وعشان نكون واضحين مع بعض، اللي بيحدد شراء جهاز لابتوب هو موازنتك. فالموازنة دايما هي المعيار الحقيقي، وهي اللي بتحكم عليك وبتحتم ايه هو الجهاز اللي هتشتريه. فأول حاجة لازم نتكلم فيها هو ايه غرضك اساسا من شراء جهاز لابتوب، لأن دايما بالنسبة لجهاز لابتوب بيكون من أجل 3 أغراض. الغرض الأول إما للألعاب، لأن أداء الألعاب في العموم بيعتمد على قوة كارت الشاشة في المقام الأول وقدرته بالتوازي مع المعالج. الغرض الثاني هو العمل الهندسي والمونتاج والجرافيكس، ده بيعتمد أكتر على قوة المعالج، وكذلك كارت الشاشة لابد إنه يكون مناسب للعمل المهني اللي هتقوم بيه. الحالة الثالثة بتكون لشغل البيزنس يعني أعمال مكتبية والتصفح وأعمال محاسبة ومايكروسوفت أوفيس أو دراسة، وهنا انت بيكون عندك تطلعات معينة زي معالج عالي مع اوبشنات ممتازة في الجهاز مع وسائل حماية عالية، والشكل والتصميم بيكون برضو مهم جدا في الحالة دي. فتحليلنا النهاردة هيبدأ بشرح المعالجات وأنواعها والفروق ما بينها. ثانيا كروت الشاشة وإزاي أختار كارت شاشة مناسب لأعمالي. ثالثا بالنسبة للرامات أو الذاكرة العشوائية وإيه يناسبك. أما رابعا الهارد ديسك أو التخزين وإيه أنواعهم والفروق ما بينهم. وخامسا وأخيرا الشاشات وأنواعها وإزاي أختارها وإيه مناسب بالنسبة لي. فتابع الحلقة لنهايتها، لأننا هنحلل ليك كل ده بدقة متناهية. وطبعا زي ما احنا متعودين منكم، نتمنى منكم دعمنا باللايك والشير. أما لو حضرتك مش مشترك في القناة، نقدر نقول لك لسه قدامك الفرصة إنك تشترك وتفعل زر الجرس عشان تدخل عالم أغا سمارت ستور لثقافة اللابتوبات إن شاء الله. أولاً هنتكلم عن المعالج أو البروسيسور. قدامك بيكون أنواع مختلفة وأجيال مختلفة، لكن إزاي أفك شفرات المعالج والجيل ومدى القوة وإيه يناسب أكتر. المعالجات نوعين فقط. الأول طبعاً وهو الإنتل، وده بيجي منه من كور اي 3 حتى كور اي 9 بأجيال مختلفة. في الجهة التانية بيجي معالجات من AMD رايزن، ولو ركزنا الحديث نوعاً ما هنتكلم عن معالجات رايزن من رايزن 3 حتى رايزن 9، لأن في قديم منها من A4 حتى A12. الفرق بين معالجات الانتل والمعالجات الرايزن ده موضوع طويل، وعاملين عنه حلقة مفصلة ايه الفرق بين الرايزن والانتل، وموجود رابط الحلقة في أول تعليق وصندوق وصف الفيديو. حلقتنا هنا احنا هنتكلم ايه يناسبك في الشراء. لو جينا نتكلم عن معالجات الانتل لازم نذكر ايه الفرق ما بين الكور وبعضه والجيل وبعضه، وايه يهم اكتر الكور ولا الجيل. بالنسبة لفئة المعالج، الكور وجيل المعالج ليهم دور مهم جدا في تحديد كفاءة اللابتوب، لكن احنا نقدر نقول ان الكور يعتبر اهم بشكل كبير من الجيل في اختيار معالج، بس ده طبعا في حالة تقارب الاجيال، لان الكور بيحدد قدرة المعالج على معالجة المهام والتعامل مع البيانات. فلما تيجي تختار معالج لازم تبص على عدد الأنوية والكاشات وتردد المعالج والتقنيات الإضافية اللي بيدعمها زي التوربو بوست والهايبر ثريدنج. أما بالنسبة للجيل ده بيشير إلى الإصدار اللي تم إصدار المعالج فيه، فدايما بيتم تحسين أداء وكفاءة المعالجات مع تقدم الأجيال، وده بيشمل زيادة في سرعة المعالج وتحسين في استهلاك الطاقة وإضافة ميزات جديدة. فحضرتك لما تيجي تختار معالج لازم تبص على الكور والجيل عشان تحصل على أفضل أداء ممكن. على الرغم من إن جيل المعالج مهم،
إلا إن الكور يعتبر عامل أكتر أهمية في تحديد الأداء والقدرة على معالجة المهام، بس ده طبعا في حالة تقارب الأجيال فقط. يعني ما تجيش تقول لي أنا معايا كور i7 جيل رابع وواحد صاحبي معاه كور i5 جيل تامن، أنا كده كور i7 أعلى منه. الحقيقة إن في الحالة دي الكور i5 جيل تامن أقوى من الكور i7 جيل رابع. هنبدأ نفك لحضراتكم شفرات المعالج. لو جينا مثلا لعرض لابتوب معروض ومكتوب قدامك انتل كور i7 12700H، هنا قدامك مكتوب كور i7، دي مش محتاجة تحليل. هنا الجيل الثاني عشر. الأرقام اللي يليها دي هي ال SKU، دي بتهم في تحديد الخصائص. يعني مثلا في معالج ممكن تلاقيه 10850H، هنا ال 850 أعلى من ال 700، فهتلاقي ممكن كاشات أعلى وسرعة أعلى وتردد أعلى. الحرف الأخير هو البرودكت لاين سافكس، وده اللي بيحدد نوع المعالج ومناسب لإيه. ده اللي هنبدأ شرحه لحضراتكم دلوقتي، لأنك هتلاقي معالجات بحروف مختلفة زي الواي والاتش كي والاتش كيو والجي 1 والام كيو والام والجي 7. فهنبدأ بحرف الواي. واي هي اختصار للألترا لو باور كونسبشن، ودي معناها استهلاك طاقة منخفض جدا، وده بيشير إلى أن المعالج أو الجهاز بيستهلك كمية قليلة جدا من الكهرباء، وبالتالي بيعمل بكفاءة مع استهلاك منخفض للطاقة. الأمر ده بيخليه مثالي جدا للاستخدام في الأجهزة اللي بتركز على توفير الطاقة. في بعض الأحيان المعالجات دي بتيجي بدون مراوح نهائيا، وموجودة في الأجهزة دايما اللي بتنفصل الشاشة عن الجسم. الأعلى منه هو معالج اليو، وده اختصار للألترا لو باور، وهي معالجات مصممة لتوفير أداء ممتاز بس استهلاك طاقة قليل. طبعا ده بيخليها مثالية جدا في أجهزة اللابتوب، وبتيجي بمواصفات مختلفة من أداء قوي لأداء عالي على حسب الاحتياجات بكل موديل. في أيضا قديم هو معالج الام، ده اختصار لموبايل، ودي معالجات كانت بتنزل في الجيل الرابع فما أقل. المعالجات دي كانت ثنائية النواة وأدائها كان يعتبر متوسط. لما طوروها وأصبحت رباعية النواة أصبح اسمها MQ، يعني موبايل كواد كور. وللعلم معالجات الام كيو ما زالت بتشغل التاسكات الحديثة لما بتدعمها برامات أعلى. بعد كده حاولوا يطوروها بأداء أعلى، خلوها MX يعني موبايل اكستريم، وللعلم أدائها كان طفرة قوية جدا، وصلت قوتها لكور i7 جيل سابع. تعالوا بقى معانا للأعلى منه هو ال HQ، وده نزل أيضا في الجيل الرابع فما أعلى حتى الجيل السابع. ال HQ معناها الهاي بيرفورمانس كواد كور، والمعالجات دي بتتميز بإنها عالية الأداء وفيها 4 أنوية، وبها تقدر تنفذ عدة مهام في وقت واحد وبسهولة. التصميم بتاعها فيه تقنيات متطورة زي التصميم النانوي وأنظمة التبريد الفعالة. طبعا ده بيخليها خيار ممتاز لأجهزة الأداء العالي زي أجهزة الألعاب وأجهزة العمل المهني. في الجيل الثامن فما أعلى الأنوية زادت عن 4 أنوية، فما عادش ينفع نقول كواد كور، فشالوا حرف الكيو اللي في الاتش كيو وأصبح اسمها اتش. على الرغم إن في أجهزة بتكون جيل تامن رباعية النواة زي كور i5 جيل تامن 8400 اتش، لكن أي حاجة فوق الجيل الثامن هي اتش. في أيضا أعلى منهم هو معالجات ال HK وال HX، تقريبا زي بعض، الاختلاف طفيف ولا يذكر. الأجهزة دي Unlocked Clock Multiplier، وده معناه إن المعالجات دي فتحت قفلها عشان تقدر تضبط إعدادات المعالج على حسب احتياجاتك. تقدر تعدل الطاقة والجهد والإعدادات الأساسية والذاكرة وغيرها عشان تزود من أداء الجهاز، وده بيساعد في تحسين أداء الألعاب وتنفيذ المهام التقيلة زي البرامج التقيلة وتحويل التعليمات البرمجية. في أيضا معالجات الجي، ودي معالجات بيشير حرف الجي للآي جي بي يو، ده معناها إن مدمج فيها كروت شاشة عالية القوة نسبيا، والقوة بتختلف حسب الرقم اللي بيجي بعد الجي. يعني الرقم في معالجات انتل بيقول عن مستوى قوة رسومات المعالج، كل ما الرقم زاد المستوى بيكون أقوى. لازم طبعا ما ننساش معالجات زيون. معالجات زيون مصممة خصيصا للاستخدام في الخوادم ومحطات العمل وأنظمة الحوسبة عالية الأداء. المعالجات دي بتمتاز بميزات متقدمة جدا زي تواجد عدد كبير من النواه ثريد، وكذلك هي بتدعم ذاكرة ال ECC أو التصحيح والكشف عن الأخطاء. كذلك فيها ميزات الأمان والموثوقية، وهي مثالية للبرامج زي قواعد البيانات الضخمة ومراكز البيانات وتحليلات البيانات الكبيرة. هنا نعتبر قدمنا على قدر الإمكان المعالجات الانتل اللي تقدر تفاضل ما بينها. في الجهة الثانية لازم نتكلم عن معالجات ال AMD.
ما يختلفش كتير ال AMD عن الانتل، ايضا بيكون لها رقم ولها حروف. هنتكلم الاول عن الفرق ما بين الرايزن بيجي ما بين الرايزن 3 و5 و7 و9. الرايزن 3 ده مش بيدعم التعددية، ممكن يتناسب مع الاستخدامات اليومية والألعاب بمستوى متوسط. الرايزن 5 بيقدم أداء متوسط لعالي وبيدعم التعددية، ممكن يكون مناسب للألعاب والتطبيقات المتعددة. الرايزن 7 أعلى منه، طبعا هو بيدعم التعددية ومتناسب جدا مع المهام التقيلة زي تحرير الفيديو والألعاب العالية. أعلى فئة هي معالجات الرايزن 9. الرايزن 9 ده داعم لتقنيات متقدمة وبيناسب المحترفين والمستخدمين اللي محتاجين أداء قوي. معالجات الرايزن أيضا بتيجي من يو لإتش لإتش. معالجات اليو هي موفرة للطاقة، بس مش توفير طاقة زي اللي موجود في اليو بالنسبة لإنت. هي مناسبة للاستخدامات العادية وبتوفر أداء كويس جدا واستهلاك طاقة قليل. هي أيضا مناسبة للبرامج ومناسبة للألعاب. معالجات الاتش هي أعلى من اليو وقوية جدا في البرامج وفي الألعاب. أما معالجات الاتش اكس دي معالجات عملاقة بتنفع للأجهزة الكبيرة زي محطات العمل والألعاب التقيلة. كده نعتبر على قدر الإمكان قدرنا نشرح المعالجات، وخلال الحلقة إن شاء الله هنوضح لكم معادلة عن كيفية شراء الجهاز. نيجي للمعيار الثاني الأساسي في اختيار اللابتوب، هو كارت الشاشة. النقطة دي هتكون مهمة جدا للي بيشتري جهاز لابتوب للألعاب أو العمل المهني من جرافيكس أو تحرير فيديو أو برامج هندسية. كلنا عارفين إن جهاز الألعاب مهم جدا في كارت الشاشة، بس إيه أهمية كارت الشاشة بالنسبة لجهاز العمل المهني؟ برامج الريندر القديمة كانت بتعتمد على النواه الموجودة في المعالج أكتر في إعداد العروض، لكن في الوقت الحالي أصبحت تعتمد على بطاقة الرسومات بدلا من النواه. ممكن الكلام ده يكون تقنية أحدث خصوصا في 3D. كذلك تكوين الفيديوهات والصور بيستخدم وقت أقل بكتير في الرندرة باستخدام كارت الشاشة عن الاعتماد على المعالج. والموضوع مش بينتهي عند كارت شاشة وخلاص، لأن حضرتك لازم تكون واخد بالك من نوع كارت الشاشة اللي هتستخدمه. يعني لو ناوي تشتري جهاز للعمل المهني بالتأكيد هتفكر هل أشتري جهاز بكارت شاشة انفيديا ولا كارت شاشة AMD. المشكلة مش في دي قد ما هي في نوع كارت الشاشة أساسا، لأن كروت الشاشة الكوادرو في انفيديا هي اللي هتفيدك في الحالة دي. أما في AMD أنت محتاج تشتري كارت شاشة فاير برو لأنه اللي بيقدر يفيدك. لو جينا بقى للألعاب بنفس المقارنة، لو هتشتري لابتوب لازم تجيب كارت شاشة يكون GTX. أما بالنسبة للألعاب في AMD لازم تجيب كارت شاشة يكون RX. هنوضح لحضراتكم إيه الفروق ما بينهم. أول فرق ما بينهم هو في المعمارية وتقنيات التصنيع. كروت الشاشة RX والGTX بيعتمدوا على معماريات مخصصة للألعاب زي RDNA في AMD. أما في انفيديا التقنية بتعتمد على الأمبير أو التورين. أيضا بيستخدموا تقنيات زي الكودا كور في انفيديا. أما في AMD فاعتمادها على الستريم بروسيسور. في الجهة التانية بقى كروت الكوادرو والفاير برو بيستخدموا معماريات متقدمة مصممة خصيصا للأداء القوي والموثوق في التطبيقات المهنية والعلمية، لأنهم بيوفروا تقنيات متخصصة زي ECC ميموري، ودي بتضمن دقة البيانات وتقنيات الاحتياط والاستعادة. الفرق الثاني ما بينهم هو الأداء والاستقرار. بالنسبة لكروت GTX والRX بيقدموا أداء قوي جدا في الألعاب، لكن ممكن يفتقروا للاستقرار والموثوقية في بعض الحالات للاستخدامات المهنية التقيلة. كروت الكوادرو والفاير برو بيضمنوا أداء موثوق واستقرار في التطبيقات المهنية والعلمية. كذلك في ميزة قوية جدا وأنا بعتبرها أفضل ميزة، هي معالجة البيانات العلمية والتصحيح للخطأ لضمان دقة العمل. الفرق الثالث ما بينهم هو القدرة على تأدية البرامج والتكنولوجي. بالنسبة لكروت RX والGTX بيدعموا معظم برامج الألعاب وتطبيقات الرسومات العامة، لكن بيفتقروا لدعم برامج الرسومات المهنية والتقنيات المتقدمة للمحاكاة والرندرة. كروت الشاشة بقى الكوادرو والفاير برو بيوفروا دعم كامل ومتخصص لبرامج الرسومات المهنية والتقنيات المتقدمة للتصميم والريندر. خلاصة الكلام إن الأربع كروت عندهم معماريات وتقنيات مختلفة بتتناسب مع احتياجات الألعاب والاستخدامات المهنية، وبيعتمد الاختيار على احتياجات ومتطلبات المستخدم. بس في نقطة تفوق من شركة انفيديا لازم نذكرها، وهي تقنية RTX، ودي تقنية حديثة جدا قوية في كروت الشاشة. RTX من انفيديا هي وحدات المعالجة الرسومية اللي بتتميز بدعم تقنيات حديثة زي تتبع الأشعة والذكاء الاصطناعي والتعزيز بالنظير.
وللعلم دي بتدي تجربة رسومية أقوى وأكثر واقعية في الألعاب وتطبيقات التصميم والإنتاجية الرسومية. يعني تتبع الأشعة اللي في ال RTX دي تقنية بتحاكي كيفية تفاعل الضوء مع الأجسام والمواد، ودي بينتج عنها صورة ثلاثية الأبعاد أكثر واقعية وتفاصيل دقيقة. بالنسبة بقى للذكاء الاصطناعي اللي موجود في ال RTX ده بيحسن جودة الصور وبيزود سرعة الإطارات. التقنية الثالثة في ال RTX هي التعزيز بالنظير أو ال DLSS، هي أيضا تقنية ذكاء اصطناعي وبتزود من جودة الصور جدا وأداء الألعاب عن طريق تقليل الضغط على معالج الرسومات. طبعا في الحالة دي بتزيد سرعة الإطارات. معنى كلامي ال RTX من انفيديا بتقدم أداء ممتاز في تقنيات الرسومات المتقدمة اللي بيدي تجربة ألعاب وتطبيقات رسومية أفضل. المعيار الثالث اللي هنتكلم عنه هو الرامات أو الذاكرة العشوائية، لأن بوجود الرامات الجهاز بيقدر يحتفظ بالبيانات المؤقتة للبرامج وبينفذ الأوامر بسرعة وفعالية. وطبعا كل ما كان حجم الرامات أكبر ده بيسمح لك بتشغيل أكتر من برنامج في نفس الوقت من غير ما يأثر على سرعة الجهاز. وأيضا كل ما كانت الرامات أكتر ده بيساعد في تحسين أداء الألعاب والبرامج التقيلة وبرامج التصميم والتحرير. وفي حاجة مهمة جدا لازم تكون على علم بيها، إنك لو جيمر أو حد بيشتغل شغل مهني ما عادش ينفع تشتغل على رامات أقل من 16. يعني ممكن يكون معك لابتوب كويس جدا لكن راماته 8 مش هتعرف تلعب ولا هتعرف تأدي أعمالك، وإحنا هنا بنقول لا يقل عن 16، يعني لو أكتر هيكون في تحسين أفضل بكتير. المعيار الرابع هو التخزين أو الهارد ديسك. هنتكلم عن نوعين فقط هما ال SSD وال NVMe، لأن في نظر الشخص ال HDD وال SSHD ممكن تستخدمها للتخزين لكن ما عادش ينفع تكون أساسية وتحط عليها نظام تشغيل. بالنسبة بقى للفرق ما بين ال SSD وال NVMe، هاردات ال NVMe أفضل من ال SSD نوعا ما. هنعرض لحضراتكم الفرق ما بينهم على عجالة. بالنسبة لواجهة ال SSD عادة بيتصل بواجهة SATA، إنما ال NVMe بيستخدم واجهة ال PCIe ودي أكثر تطور. ده بيرجع لتقنياته الحديثة وواجهة ال PCIe. معنى كلامي إن جهازك لو قادر على تشغيل ال NVMe عن ال SSD لازم تجيب ال NVMe. المعيار الخامس اللي هنتكلم عنه هو الشاشات. لو جينا للشاشة بتاعة اللابتوب ده أمر مهم أيضا جدا، لأن الشاشات بتلعب دور مهم جدا في إتمام أعمالك، خصوصا لو أنت حد جيمر أو صاحب عمل مهني من الجرافيك. وإحنا في كل حلقاتنا بنقدم في جزء شرح الشاشات بعض الفروق بين الشاشات وأنواع الشاشات، ومهتمين بالموضوع ده جدا ومعنى ال sRGB ومعنى ال NTSC. فلما تيجي تختار شاشة لازم تاخد بالك من ال NTSC أو ال sRGB، كذلك الريفريش ريت وكذلك دقة الشاشة. أول حاجة ال sRGB وال NTSC لازم تشوفهم كم في المية، لأنهم هيوضحوا لحضرتك مدى جودة الشاشة. وأيضا مهم جدا تركز على الإضاءة كم في المية والشاشة كم شمعة، ولازم تفهم التقنيات اللي وضحناها قبل كده عن الفروق بين ال NTSC وال sRGB. كذلك موضحين الفرق ما بين ال TN وال IPS، لأن معايير ال sRGB وال NTSC بتأثر على حيوية الألوان. الحاجة التانية هي معدل التحديث أو الريفريش ريت. الحاجة دي بتهم محب الألعاب أكتر، لأنك لو جيمرز لازم يكون معدل التحديث لا يقل عن 144 هرتز. معدل التحديث في الشاشات هو السرعة اللي بتتجدد بيها الصورة في الثانية الواحدة، لأن كلما زاد معدل التحديث كلما زادت سلاسة الصورة وتجنب الانقطاعات أثناء التحركات السريعة. الحاجة الثالثة وهي مهمة جدا جدا هي دقة الشاشة، ودي متدرجة ما بين ال HD والفول HD والQHD وال2K وال4K وفي دلوقتي ال 8K كمان. بكسلات الشاشة لها دور هام جدا في جودة الأعمال المعروضة عليها، لأن كلما زاد وضوح الصورة ودقتها. ده هيساعدك في عرض التفاصيل بشكل أفضل، وكمان تأثيرها على ألوان الصورة، لأن كل ما كانت البكسلات أكتر كل ما كانت الألوان أوضح وأفضل. كنا قلنا لحضراتكم إننا عاملين معادلة ممكن عن طريقها تساعدك بنسبة كبيرة في اختيار جهاز لابتوب. هنفترض مثلا إن ليك 2 أصدقاء وقررتوا انتوا ال3 تشتروا أجهزة لابتوب، بس انتوا ليكوا اهتمامات مختلفة ومعاكم نفس الميزانية لشراء اللابتوب. وهنفترض مثلا إن ميزانية كل واحد فيكم $700 كعملة افتراضية في الحلقة النهاردة. حضرتك مثلا حد بيهتم بشغل البيزنس، يعني هتحتاجه للتصفح وشغل الدراسة أو إنك تفكر في عمل أونلاين وخلافه. وصديقك الأول حد عنده اهتمامات بالألعاب،
أما صديقكم الثالث عنده اهتمامات بالعمل المهني من جرافيكس ومونتاج. صديقكم الثالث ده حد عنده فكرة كويسة عن اللابتوبات واشترى بالفعل جهاز يساعده في إتمام أعماله، وقال لكم أنا جبت جهاز ما شاء الله ممتاز جدا بيأدي لي أعمالي على أكمل وجه، وأنصحكم إنكم تشتروا نفس الجهاز. سألتم صديقكم هو اشترى جهاز إيه؟ قال لكم اشتريت جهاز ديل بريزيشن 5540. بعت لكم رابط شراء الجهاز وإمكانياته، ودخلتم تشوفوا الجهاز اللي هو قال عنه متميز وإنه أداله أعماله على أكمل وجه. ده جهاز كور اي 7 جيل تاسع بمعالج 9750 اتش، وفيه هارد ديسك 512 جيجا بايت ورامات 32 جيجا بايت، وموجود فيه كارت شاشة انفيديا كوادرو تي 2000 وسعره هنا $700. بالفعل الجهاز مناسب جدا لأعمال الجرافيكس والمونتاج وكل الأعمال المهنية. هننزل أكتر نشوف تفاصيل عن الجهاز، وهنلاقي إن الجهاز زي ما حضراتكم شايفين إمكانياته. هنا الشاشة 15.6 بوصة فول اتش دي، وهنلاقي عليه كارت الشاشة كوادرو تي 2000 وده كارت شاشة 4 جيجا بايت GDDR5، كذلك عليه رامات 32 جيجا بايت DDR4 وهارد ديسك 512 SSD M.2. بالتأكيد الجهاز ده هيناسب صديقنا ويؤدي اهتماماته بمنتهى الكفاءة. لكن انت بالنسبة لك الامكانيات دي هي هتأدي اعمالك وكل حاجة، لكن انت تقدر تجيب بالمبلغ ده جهاز تاني يكون احدث وفي اوبشنات اعلى، لان كروت الكوادرو غالية وبناء عليه سعر كارت الشاشة هيأثر على الكور والجيل وحاجات تانية. كذلك بالنسبة لصديقك المهتم بالالعاب ممكن بنفس السعر يجيب جهاز يكون مناسب اكتر للالعاب زي ما وضحنا سابقا بالنسبة للشاشة وبالنسبة لكروت الشاشة. فهنفترض انكم شفتوا الفيديو بتاعنا انت وصديقك المهتم بالالعاب وفهمتوا النقطة دي، وهنفترض انكم هتشتروا من نفس المكان، فهنكتب في البحث كلمة جيمنج لابتوب. هيظهر لكم في البحث انواع لابتوبات كتير، فهنحاول نخلي البحث بنفس المعايير السابقة، اننا نحدد البحث يكون $700، وأيضا هنخلي معايير البحث نفس المعايير السابقة لابتوب جديد. لما تقوموا بعملية البحث هيظهر لكم لابتوبات كتير جدا وهايلة بنفس السعر $700 ومناسبة جدا للألعاب. فعلى سبيل المثال هنختار اللابتوب ده ونيجي نشوف إمكانياته. ده لابتوب معروف جدا في عالم الجيمين، MSI كروسهير 15 بشاشة 15.6 بوصة ب 144 هرتز بمعالج كور اي 7 جيل 11. رقم المعالج 11800H بهارد ديسك 512 جيجا بايت، وفي كارت شاشة متميز جدا انفيديا جي فورس RTX 3050 Ti. هننزل نشوف تفاصيل اكتر عن الجهاز زي ما حضراتكم شايفين. التفاصيل لحجم الشاشة 15.6 بوصة والريزوليوشن فول اتش دي، والهارد ديسك 512 SSD M.2 ورامات 16. وهنا كارت شاشة انفيديا جي فورس RTX 3050 Ti، وده كارت شاشة هايل جدا للألعاب في حدود السعر، وحجمه 4 جيجا بايت GDDR6. هنا لو بصينا هنلاقي صديقنا اللي ناوي يلعب حقق كفايته من لابتوب جيمي. أولا جاب جهاز أعلى جيلين يعني أحدث سنتين، كذلك المعالج أقوى بكتير، وكذلك الشاشة مناسبة جدا للألعاب، فحقق سعر مقابل قيمة متميزة. هنيجي بقى لحضرتك، انت هتقوم بنفس المعادلة وبنفس المعايير، فهتكتب في البحث بيزنس لابتوب وبعدها تحدد السعر حوالي $700، وفي نفس الوقت هتحدد الحالة جديد وتكمل بحث. هيظهر لك أنواع كتير جدا متميزة لأبعد الحدود، منها الشاشة 15.6 ومنها 14 بوصة ومنها 13.3 بوصة، وهتلاقي الفليكس والتو إن 1، وهتلاقي حاجات كتير جدا لا تتخيلها، وهتلاقي أجيال عالية بمعالجات اليو اللي اتكلمنا عنها. ده على سبيل المثال لابتوب لينوفو V15 G4، ده كور اي 7 جيل 13 بمعالج يو، شاشة 15.6 بوصة فول اتش دي بهارد 1 تيرا بايت SSD ورامات 16، وهنا كامل إمكانياته. ده مثلا HP بافيليون 15 كور اي 7 جيل 13 برامات 16 هارد 512 SSD، وأيضا هنا كامل إمكانياته. كمان ده متميز جدا ديل انسبيرون 3520، ده بشاشة 15.6 بوصة كور اي 7 جيل 12 بهارد ديسك 1 تيرا بايت برامات 16، وهنا أيضا كامل إمكانيات. خلاصة الكلام إن اختيار جهاز لابتوب
مش بيعتمد على الدعاية المقدمة ليك أو حتى بسبب إن صديق رشحه ليك. فاختيار اللابتوب لازم تحدد إيه يناسبك وبعدها يكون متوافق مع ميزانيتك. أما تالت حاجة يحقق لك السعر مقابل القيمة. بكده نكون انتهينا من حلقتنا النهاردة، ونتمنى إننا نكون أضفنا لحضراتكم معلومة، حتى لو معلومة صغيرة، ده بالنسبة لنا شيء كبير، لأن هدفنا الأول والأخير إننا ننمي ثقافة جمهورنا ونحقق رضاهم. بنشكركم على وقتكم الثمين اللي أخدناه منكم النهاردة، ومعلومات الفيديو بالكامل موجودة في موقعنا أسفل الفيديو لو حابين تستفيدوا أكتر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.